حنا خطأنا اللي عطينا لهاد كأس افريقيا التنظيم بصبغة عالمية. مرحبا بكم في هذا الفيديو. شوفوا معنا هذا المحلل المغربي قال لهم احنا غلطنا كيما دينا الكأس الافريقي عطيناها صبغة عالمية، زعما جبنا الفرق لعبناهم عندنا هنا وعطيناهم صبغة عالمية وما على باليش، وكأنهم شغل اللعابة تاعنا شغل جامي يلعبوا في استادات عالمية، يستناو غير في المغرب باش يعني باش يلعبوا في صبغة عالمية تاعو هو. عباك حنا ليكيب تاعنا كامل محترفة، كامل تلعب في ملاعب عالمية وتلعب في تنظيم عالمي، والله يحكي زعما على الصبغة العالمية نتاع الرشوة وتاع تلاعب بالحكام ونتاع الشري ونتاع ممكن هذه هي الصبغة العالمية اللي يحكي عليها. خلوكم مع الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. حنا خطأنا اللي عطينا لهاد كأس افريقيا التنظيم بصبغة عالمية. حنا راه يلاه مؤخرا نظمنا كأس افريقيا في لاكس ديال جديدة بالرشيد تيران دراك محمدية. كان المفروض انه نخليو كأس افريقيا في هاد لي ستوندار هادو ونختاروا واحد البيريمتر ديال 300 كيلومتر ونديروا فيه 5 الملاعب ويلعبوا، وما غيكونش هذا الاحساس هذا، لان تنظن ان هاد لي رياكسيون كلهم يعني نابعين من الغيره. وعلاش قلت لك الغيره لانه المغرب منذ 2022 يعني بحال حلق شويه بعد بزاف، كاينه لا فرستراسيون ديال الشعوب اللي تتشوف المغرب يعني غادي في واحد نسق تصاعدي. جات الانجازات الرياضيه، جات الانفراستركتور، وجات هذه ليماج الكبيره اللي تنظن انه ما استوعبوش يعني ان الفوارق توصل لهذا. ومني بدات البطوله يعني تاججات لان الناس اكتشفت حتى اللي كان عنده شك وكان عنده ديزانفورماسيون في بلادو جا ولا اترافير هاد لي زانفلونسور حل عينه على شي حاجه اللي يمكن تقدر تحمق، فهمتي؟ فلو كنا درنا واقيلا كاس افريقيا بين ملعب بلدي قنيطره، مدينه الرباط، مدينه المحمديه وبالرشيد وجديده، والله ما نظنش انه غيكون هذا الاحساس هذا عند الاخرين، ما نظن.